بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في الفورماسيون تاع ميكانيك سيستيم اوتوماتيزي. دونك من بعد ما خدمنا 4 اكزرسيس في لامبليفيكاتور انفيرسور دابا غنشوفوا اكزرسيس نيميرو 5. دونك فوالا المونتاج نديرو واحد المونتاج ميكس ما بين لامبليفيكاتور انفيرسور وما بين لامبليفيكاتور سويفور. دونك هذا المونتاج اول مره غنتعرفوا عليه. شنو هو مونتاج سويفور؟ مونتاج سويفور هو راه ساهل، ما فيه لا كالكيل لا والو، يكفي اننا نعرفوا ان لوغان ديالو كيساوي واحد، يعني الطونسيون سورتي كيساوي الطونسيون دونطري. دونك هو دائما كيكون ميكس مع لي مونتاج اخرين، ما تيكونش بوحدو، مابقاش هو ما فيه والو. دونك غنشوفو دابا هاد المونتاج هذا. عندنا لامبليفيكاتور انفيرسور. علاش الانفيرسور؟ حقاش ليمونطاسيون ديالو كامله داخله المواه، واضح. دونك on a résistance R1, résistance R2, résistance R3, voie tension sortie, voie tension d'entrée. Donc chantine à la masse. Nous faisons les questions. Dans ce montage, VE est un signal sinusoïdal d'amplitude 0,5 volts. Atteint la tension d'entrée, l'IOA 0,5. IS un signal d'amplitude 6 volts. Tension de sortie, VS qui c'est 800 volts. Donc première question, calculer l'amplification en tension AV des dispositifs. Je بغاو لوغان calculer l'amplification en tension AV. هنا طلبوا منا لوغان يعني tension sortie sur tension d'entrée. بالنسبة question 2, calculer la valeur de la résistance R3 pour R2 égale 2 kΩ. عطينا la valeur de résistance R2 وقال لك calculer résistance R3. بالنسبة question 3, la résistance R1 si on compensait les écarts entre les courants d'entrée dans l'amplificateur opérationnel. Pour ce montage, on démontre que R1 égale R3 parallèle R2 calculer R1. Voilà, في هذه الكيسيون هما عاطينك رولاسيون وقال لك كالكولي R1. يكفي ان غادي لابليكاسيون نيميريك، دونك ما كاينش شي حاجه صعيبه في هذا الاكزرسيس هذا. دونك بروميير كيسيون calculer l'amplification en tension AV. دونك نعرف بان AV égale VS sur VE. دونك قلنا هنا شنو لامبليفيكاتور هذا؟ لامبليفيكاتور انفيرسور، يعني دائما تكون عندنا السينات سورتي négatif. On va dire moins VS sur VE. VS égale quoi? Égale 6 sur VE, il y a 0,5. Égale quoi? Égale 12. What? Bien. On passe question 2. Calcule la valeur R3 pour R2 égale 2 kΩ. Donc on a repris un AV égale VS sur VE. بالنسبة للمونتاج inverseur égale quoi? Égale moins RF sur RI. هذا هو لوغان ديال لامبليفيكاتور انفيرسور. هنا فيني RF فيني RI. RF دائما كتكون ماسورتي هي موان R3 sur R2. باختصار on a AV égale moins R3 sur R2. دونك واحد الخطأ درتو هنا وما لاحظتوش معايا. هنا AV عندي موان VS sur VE. قلنا الطونسيون سورتي دائما تكون نيجاتيف، علاش؟ حقاش عندي لاليمونطاسيون داخله الموان، دونك غادي يكون عندي سورتي نيجاتيف. Donc on dit moins 12 Logan. Donc question 2, on a Logan égale VS sur VE égale moins RF sur RIN. RF هي résistance R3, RIN هي résistance R2. واضح هنا عندنا لوغان نيجاتيف. دونك إلا بغيت R3 عندي moins R3 égale moins AV fois R2 égale moins 12 fois R2 اللي هي 2. دونك عندي moins R3 égale moins 24. Donc R3 égale 24 كيلو أوم، حقاش عندي R2 بالكيلو. واضحة؟ بيان. دابا غنشوفو question 3. La résistance R1 si on compensait les écarts entre les courants d'entrée dans l'amplificateur opérationnel. Pour ce montage, on démontre que R1 égale R3 parallèle R2 calcule R1. عندنا R1 égale R3 parallèle R2, c'est-à-dire R3 fois R2 sur R3 plus R2. R3 شحال لقينا؟ لقينا 24 sur R2 اللي هي 2 plus 24 فوالا هنا الضرب plus 2 égale 48 sur 26. شوفو calculatrice, ça تقريبا 1,8 على ما أظن sur 26. Voilà 1,84. هنا عندي بالكيلو
نايب بالكيلو، دونك غتبقى لي غير بالأون. فوالا ريستونس R1. إذا لي كيسيون واضحين، غادي نعاود. Dans son montage, VE est un signal sinusoïdal d'amplitude 0,5 volts. IS, un signal d'amplitude 6 volts. عطينا التونسيون d'entrée وعطينا التونسيون sortie. بالنسبة للكيسيون نقول calcul l'amplification en tension AV du dispositif. شنو طلبوا منا؟ طلبوا منا لوغان. حنا كنعرف بأن لوغان هو دائما في أي لامبليفيكاتور هو التونسيون sortie على التونسيون d'entrée. دونك بالنسبة لهذا المونتاج عندنا مونتاج انفيرسور، دونك دائما لا سين ديال التونسيون sortie تكون نيجاتيف. Donc moins VS sur VE, moins 6 sur 0,5. Donc on a le gain qui est moins 12. Très bien. Deuxième question 2. Calculer la valeur de résistance R3 pour R2 égale 2 kΩ. On a la valeur de résistance R2 ou on a calculé la valeur de résistance R3. Donc on a le gain هو AV qui est VS sur VE. بالنسبة للمونتاج انفيرسور هذا هو لو غان ديالو ناقص RF sur RIN. بالنسبة ل RF دائما تكون في الصورتي اللي هي R3 وبالنسبة ل RIN هي R2. دونك افي كتساوي موان ار 3 سير ار 2 في هذا المونتاج هذا. واضح؟ جبدنا ار 3 لقيناها كتساوي افي فوا ار 2، دونك ناقص ار 3 كتساوي لي ناقص افي فوا ار 2 لقيتها هي 24. بالنسبه ل 3 عطيناكم رولاسيون وقال لك دير لابليكاسيون نيميريك ار اش كتساوي من لابليكاسيون نيميريك لقينا 1,84 اون. دونك التمرين كان بسيط وراه تا هو كيقدر يتعطى. المهم غير باش ننبهكم لهذا المونتاج هذا. قبل ما نسالي هذا الفيديو هذا بغيت نوصل لكم واحد الميساج بالنسبه لمجموعه ديال الاخوان كيقول عافاك كملينا الفيديو بغينا الالكترونيك دو بويسونس ولا بغينا هذه. لكن نعتذر لكم بان الوقت راه ما كيسمحش، ولكن انا لقيت لكم واحد الحل. مجموعه درت واحد الاستشاره مجموعه واحد الاصدقاء وافقوا عليها. دونك انا ساكن في خريبكه واللي بغى يدير لي زور سيبليمونتير انه يبريبار لي زيكزامان فهاد باساج اكزامان فهاد الموديل مرحبا. غادي تكون واحد الحصص ديال الدعم والتقويه، فاللي كيهمو هاد الامر يكفي انه يخلي لي النمر ديالو في الكومونتير ويخلي لي الاسم المدينه ديالو وغادي نشوف الا كان عدد الاصدقاء كثير غادي نحاولوا ننظموا المكان ان شاء الله، وغادي غادي نحاولوا ننظموا شي حصص باش نخدموا الامتحانات مزيان ونخدموا ليكزيرسيس، لان الوقت راه ما كيسمحش ليا باش نخدم معكم موديلات كاملين قبل ما يوصل شهر 6. دونك واخا دابا حاليا راه خدام مع الدراري اللي كندير معاهم حصص وفي نفس الوقت كنحاول نخلي شي وقت باش انني نخدم معكم هاد الفيديوهات هادو. دونك كنتمنى التوفيق، واللي عجباتو هاد الفكره ولا اللي مستعد ويخلي كما قلت لكم يخلي النمر ديالو ويخلي اسم المدينه ديالو وغادي نتصل بكم وغادي نشوفوا شي حل ان شاء الله اللي كيرضي الجميع. وكنتمنى لكم التوفيق وكنتمنى لكم النجاح كاملين والله يوفقكم. دونك الكي لا عليكم نتوقف عند هذا الحل لكم فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.